السلام عليكم خاوتي. هاد العفسة هنايا، هذه البلاكه هنايا الخضراء نتاع ال verglas، الثلج كي تكون فوق الطوموبيل، بلاصة اللي عندهم الجليد. فيها ال pression تاع les pneus، كل واحد على حساب الوزن. عندك par 15، par 16، par 17، كل وحده كيفاش على حساب. فيها économique، فيها léger وفيها lourd، شحال تكون l'avant، شحال تكون l'arrière. كيما في ال léger عندك 2 2 par 16، عندك 2 2.5 2.5 économique moyen. وعندك في ال lourd كي تكون مشارجي بزاف، l'avant 2.4 و l'arrière 3.2. خاوتي كاينه واحد العفسة هنايا، كاينه قفله هنا، دزها تهبط. هاي قفله هنا، دزها كيما هكذا. هاي هنايا، هاي هنا القفله هذه. كي تشارجي ال plein عندك 17 لتر réserve، 17 لتر réserve. يقدر واحد يقول 60,000، تزيدها فوق 55 لتر. يعني الناس اللي تروح لتونس ولا الناس اللي تفواياجي بزاف. السلام عليكم.